نفسي اتكلم معاكم دلوقتي عن الفقره اللي هنتكلم فيها النهارده او دلوقتي، وهي عن الدعم. الدعم بشكل عام، قد ايه الدعم مهم، قد ايه الدعم هو شيء مهم جدا انه يكون موجود في حياه كل انسان فينا. الدعم مش بس الدعم النفسي او الدعم المعنوي، انما كمان الدعم المادي، الدعم الاجتماعي، الدعم بكل اشكاله واحواله، وخاصه دعم شريك الحياه. قد ايه بيكون مؤثر، لانه افتكر انه شريك الحياه هو اكثر انسان بيكون بعد كده بقى يعني مؤثر في حياه اي انسان فينا. هينورنا النهارده ضيفنا الكريم دكتور محمد حسين، زميل الاكاديميه البريطانيه للتنميه البشريه. دكتور صباح الخير. صباح الفل. ازيك؟ كل سنه وحضرتك طيب بمناسبات كتيره. انت طيبه. ونتكلم عن الدعم بشكل عام. أهمية الدعم، إيه هو الدعم؟ كويس. الدعم إن الناس اللي بتعيش مع بعض تلعب دور في حياة بعض. في ناس كتيرة جدا بتعيش جزر منفصلة. في ناس بتعيش الأب ما يعرفش حاجة عن ابنه، ما يعرفش ابنه محتاج إيه، ما يعرفش إيه نوعية الكلام اللي ابنه محتاج يسمعه دلوقتي. في واحد بيعيش مع زوجته 20 سنة وما يعرفش في كل مرحلة في حياتها هي محتاجة تسمع كلام شكله إيه، أو محتاجة تدعم بأي شكل من الأشكال. فكرة الدعم إن الناس اللي بتعيش مع بعض تلعب دور مؤثر في حياة بعض الشخصية. سؤال بقى، هل الدعم ده طول الوقت شيء ايجابي وشيء عظيم واحنا عايزينه، ولا في فترات معينه؟ لان فينا بعض الناس بتعيش تدعم الاخرين طول حياتها وبتظن ان هو ده الشكل الصحي للعلاقات. الحقيقه انه لا. اي حاجه في الدنيا لازم يكون ليها وقت معين. يعني انا عشان ادعم ابني ماديا لازم ادعمه لفتره معينه، لكن ما اقعدش طول عمري بدعم ابني ماديا. علشان اكون بدعم زوجتي مثلا في لحظه معينه هي محتاجاني جنبها دلوقتي، محتاجاني بشكل نفسي، محتاجاني تحس ان انا بلعب دور في حياتها، لازم يكون لفتره وبعد كده تنتقل الحياه لمرحله ثانيه. ليه لازم تكون لفتره؟ لان الانسان لو فضل يتلقى الدعم طول عمره بيتحول لانسان كسلان. احنا بنسميه كده انسان اعتمادي، مستني حد يدعمه ماديا، مستني حد يدعمه نفسيا. حقيقي. احنا محتاجين نخلي كل واحد مسؤول عن حياته، كانه ماسك الدريكسيون بتاع حياته، يعرف ياخد القرارات ويتصرف يعرف بالشكل، امتى يدخل يمين ويعرف امتى يدخل شمال، ويعرف امتى يهدي ويعرف امتى يسرع، ويعرف ياخد القرارات اللي توصله ده مهم جدا لاهدافه هو في الحياه. حقيقي حقيقي. امتى ممكن اكون محتاجه لدعم؟ امتى انا ممكن اكون كانسان بشكل عام محتاج دعم؟ امتى طفلي محتاج لدعمي؟ امتى زوجي محتاج لدعمي؟ امتى الزوجه محتاجه لدعم زوجها؟ امتى كلنا محتاجين يكون في حد بيدعمنا؟ امتى؟ كويس. محتاجين الدعم في حاجه من الاثنين. يا اما حاجه جديده بتحصل لي لاول مره انا مش عارف ازاي ممكن اتصرف معاها وايه احسن طريقه صح للتصرف، او ان الموقف اللي انا فيه ده محتاج مهارات مش عندي، او محتاج قدرات ماديه مش عندي، او محتاج قدرات معنويه مش عندي. يبقى انا هحتاج الدعم يا اما في حاجه جديده اول مره بتواجهني، يا اما ان الموقف ده اللي انا فيه دلوقتي هو مش جديد بس انا لسه ما عنديش المهارات والقدرات الكافيه اني اعديه. في الحاله دي عشان كده بنقول محتاج زقه كده. بالظبط كده. عشان كده بحتاج الزقه دي لفتره. لكن لو عشت طول عمري بتزق يبقى انا شخص ما عندوش مهارات، حقيقي. انا شخص ما عندوش قدرات، يبقى انا شخص غير قادر على التصرف في حياتي. ودي حاجه سلبيه كتير مننا بيقع فيها تحت دعوه اسم الحب، او دعوه ان انا مش عايز اسيب الانسان اللي انا مهتم بيه يعيش حياته. لا، كل واحد فينا لازم يخوض حياته بالشكل اللي توصله في النهايه لاهدافه هو في الحياه. انواع الدعم، ممكن يكون الدعم بكلمه حلوه، ممكن يكون الدعم بدعم مادي، ممكن يكون دعم اجتماعي. ايه هي انواع الدعم؟ في دعم مادي وفي دعم نفسي وفي دعم، بس اهم نوع في انواع الدعم هو دعم التعليم. دعم التعليم اني اضحي بجزء من وقتي. مش عشان اقول للي قدامي كلمتين يشجعوه بس، اني اضحي بجزء من وقتي عشان اعلمه حاجه يعرف يتصرف فيها فعلا. اديله من خبرتي، اديله من المشاكل اللي واجهتني انا وازاي اتصرفت فيها. وده دعم كتير عندنا مش موجود في العالم المصري او في العالم العربي بشكل عام. ان الناس بتدعم بس المرحله انه عايز اقول له كلمتين حلوين، او عايز اديله فلوس، او عايز اوصله مكان. لا، انا عايز اعلمه ازاي يتصرف في حياته. يعني خلي بالك، مهما كنت بحب الانسان ابني او اخويا او مراتي او ايه هو مين، انا مش هعيش له طول العمر، مش فاضي طول العمر، انا ممكن اسيب الدنيا وامشي. هو لازم يتعلم ازاي يتصرف في حياته. اهم نوع في انواع الدعم وهي دي الاستفاده الحقيقيه، ان الواحد يدي لحد حاجه يعيش بيها طول عمره، مش حاجه مؤقته. يعني مش زي المسكنات كده. بالظبط. الصينيين عندهم مثل كلنا عارفينه، يقول لك انك تعلمني اصطاد احسن من تديني سمكه. كلنا بنقول المثل ده وفاكرينه، لكن محتاجين نطبقه في حياتنا، محتاجين نعلم بعض اكتر ما احنا يبقى دورنا ان احنا نلحق بعض بس وقت الازمات. مهم قوي، واحنا محتاجين نلحق بعض دلوقتي في وقت الازمات. ايه رايك في اللي بيحصل؟ هل شايف انه في دعم للوطن؟ هل شايف انه في دعم لمصر؟ هل شايف انه المصريين مقصرين ولا عاملين اللي عليهم؟ شوفي، هو كل واحد في قرارة نفسه لو سالتيه السؤال ده هيقول لك انا بعمل اللي عليا واحسن من اللي عليا. لكن احنا مش هنحكم على النوايا، مش هنقول ان هو بيعمل صح ولا بيعمل غلط، هنشوف نتيجه الافعال. هل مصر النهارده احسن من 10 سنين؟ هل مصر النهارده لما نقارنها بالدول اللي في نفس ظروفها هي احسن ولا اقل؟
هي بلد بنسميها كده منافسه ولا بلد غير منافسه، هتلاقي في النهايه ان محصله الجهود اللي بتعمل كل واحد فاكر انه بيعمل احسن حاجه ممكنه. اللي بيعمل كل حاجه مش عايز اسمي فاكر ان هو دي احسن حاجه ممكنه او ده احسن حاجه للبلد، بس الحقيقه تعالى نبص على النتائج هنلاقي الحقيقه مش كده. الحكايه فيها مشاكل كتيره جدا، احنا مش قادرين نفهم المفروض نعمل ايه. خلي بالك اهم سؤال عشان نغير بلد او نغير شخص او نغير اي حاجه هو احنا فين. لو حضرتك مثلا انا تايه مش عارف اجي ماسبيرو واتصلت بيكي على التليفون وقلت لك اجي ازاي ماسبيرو، لازم تساليني سؤال اساسي هو ايه؟ انت فين؟ لو ما عرفتش اقول لك انا فين عمرك ما هتعرفي توصلي لي ولا توصفي لي. ليه؟ لان انا مش عارف اقول لك انا فين، فانت مش عارفه تقولي امشي ازاي. احنا في مصر مش عارفين احنا فين. في ناس متفائله جدا جدا بالمرحله دي او بالمرحله الجايه وشايفه ان احنا خلاص يعني فاضل لنا كده وهنبقى امريكا. وفي ناس شايفه ان احنا لا ده احنا زي الصومال. الحقيقه ان الاثنين مش عارفين، الاثنين مش مطلعين كفايه. احنا في مرحله عندنا تحديات خطيره جدا لو اهملناها هتؤدي لكوارث. احنا في نفس الوقت بنعيش مرحله فيها فرص كتيره جدا، لو سيبناها هتبقى زيها زي اي فرص ضاعت على البلد قبل كده. نتكلم عن جزئيه خاصه جدا بالموضوع بتاعنا وهي الدعم شريك الحياه. اتكلمنا عن الدعم بشكل عام، نتكلم عن دعم شريك الحياه. قد ايه هو مؤثر دعم شريك الحياه؟ مؤثر بنسبه كام يعني؟ ما عندناش ارقام نقدر نقولها بنسبه كام، لكن نقدر نقول انه جزء كبير جدا من العلاقات ما بين الناس في الحياه الزوجيه بيتم فكره الدعم حضرتك بتقوليها دي. انه وساعات بيبقى في مشكله ان الناس بتختار على فكره الدعم، بيبقى انا عندي مشاكل في حياتي الشخصيه، ما عنديش فلوس، ما عنديش حد يعلمني، بدور على الشخص اللي يكملني. الحقيقه الطريقه دي في اختيار شريك الحياه وفي اداره الحياه مش صح قوي. لاني انا بدور على الحد اللي يكمل لي النقص اللي عندي من غير ما انا ادور اني احسن نفسي واعالج نفسي وابقى افضل. هي شيء مهم جدا في العلاقات، بس زي ما اتفقنا لمرحله معينه. اللي احنا عايزين نقوله ان لازم كل واحد ما يبصش بس على حياته الشخصيه، التراك اللي هو بيجري فيه، يبص جنبه مراته، هي تبص جنبها جوزها، هم كلهم يبصوا على اولادهم، كل واحد محتاج ايه في المرحله دي. هي بتشتغل، طيب محتاج اديها وقت اكتر علشان تشتغل احسن، محتاج اديها وقت علشان تاخد كورسات فتحس ان انا بدعمها. انا ممكن على فكره ادعم مراتي بان انا ما بطلبش منها طلبات كتير، فبسيب لها وقت فراغ تهتم بحياتها الشخصيه او تهتم بانها تاخد كورسات في شغلها. اشكال الدعم كتيره جدا. ممكن اهتم بمراتي ان انا اجيب لها مثلا حاجه تسهل عليها حاجه هي بتعملها، سواء كورسات او حاجه في البيت، ايا ما كان. الدعم فكرته انك تسهل على الناس وانك تساعد الناس انها توصل لاهدافها. بس خلي بالك لازم ده يحصل بعد ما اتاكد ان الشخص اللي قدامي عارف هو عايز ايه اصلا. لان في بعضنا مش عارف هو عايز ايه، مش عارف هو عايز يروح فين في الدنيا. هي اتجوزت عشان لازم تتجوز، وخلفوا عشان كان لازم يخلفوا. الحكايه ماشيه بالرتابه دي. لازم نساعد الناس الاول، انه ده دعم التعليمي كان بتحكي عنه، نعلم الناس ازاي يختاروا لنفسهم هدف، نعلم الناس يبقى عندهم صبر عشان يوصلوا لهدفهم، ولو احتاجوا حاجه في نص الطريق نساعدهم فيها. بيقولوا وراء كل رجل عظيم امراه، الكلام ده حقيقي؟ وراء كل راجل عظيم امرأة، وراء كل امرأة عظيمة رجل. الاثنين لازم حقيقي طبعا حقيقي. بيبقوا بيدعموا بعض اكيد، هو ده المقصود بالظبط. بيدعموا بعض وبيسهلوا لبعض وبيفهموا بعض وبيقدروا يقيموا علاقة متوازنة. طبعا لازم. وهو ده الدعم، ان انا افهم اسهل طبعا تاني، ان انا ادي له جزء من وقتي، اقيم علاقه متوازنه. بالظبط، ادي له جزء من وقتي، اعلمه وهي تعلمني. ودي مشكله كبيره في العالم العربي، انه الراجل مش متصور ان مراته ممكن تعلمه، في حين ان هو اصغر ابنائه اصلا ممكن يعلمه. دي مشكله عندنا ثقافيه شويه، ازاي هي تقول لي وازاي هي تعلمني. ده شويه وهي دايما كلامها مش صح، هو مش مسموع كويس. ده كل دي اشكال كتير. خلي بال حضرتك الدعم ملوش 3 4 اشكال نقولهم ونتكلم فيهم. الدعم هو الواحد محتاج ايه. لو واحد عنده اي خطه في حياته محتاج حد يساعده فيها ويسهلها له، هو ده محتاج ان هو حد يقدم له المساعده. ازاي ممكن نزرع روح الدعم في الاطفال او في الابناء؟ يعني احنا كبار بنفهم، بنعرف نتكلم، بنعرف نتعلم. لو حد غلط هنقدر نصلح غلطتنا. طيب ازاي ازرع فيهم ان هم يدعموا كل حاجه حلوه هم عايزين يحافظوا عليها؟ يعني بحاجتين. الحاجه الاولى، الطفل اكتر حاجه بيتعلم بيها اللي بنسميها الليرنينج باي اوبزرفيشن او التعلم بالملاحظه. لما ابني بيشوفني بعمل حاجه معينه حقيقي لفتره مستمره، هو بيطلع شايف ان هي الدنيا لازم يكون فيها الجانب ده. لو ابني شافني بدعم الاخرين، شافني بدعم صحابي، شافني بدعم مامته، هيحس ان ده طبيعي في تكوين الانسان. دي حاجه. الحاجه الثانيه انه اعود ابني اخده اماكن فيها ناس محتاجه، اخده دار ايتام وافهمه ان دول ما عندهمش بابا او ما عندهمش ماما او ما عندهمش فلوس، اخده واروح بيه
مستشفى واجيب له في مستشفيات فيها ناس فقراء جدا، يجيب له هدايا ويعلمه انه يدي الهدايا دي للناس. كل دي افكار بتنمي عند الطفل فكره العطاء، ان هو يبقى بيحاول يساعد الناس. خلي بالك ده من اكتر مسببات السعاده كمان. وجزء كبير من الناس اللي مش حاسه بالسعاده، حاسه بالسعاده مش حاسه لانها قافله بس على نفسها وعلى التراك اللي هي عايزاه، وده مش هو بس اللي بيحقق السعاده. فعشان ازرع الحكايه دي في ابني لازم يشوفني انا بعمل الحكايه دي بشكل مستمر، لازم اخده واوديه اماكن يحس فيها ان في ناس محتاجاه حقيقي، علشان يبدا يتعلم يدي للناس ويدعم الناس، وعلشان في نفس الوقت تتحسن صورته الذاتيه عن نفسه، يحترم نفسه ويقدر دوره ويحس ان هو شخص ممكن يعمل ويقدر كل النعم اللي ربنا نعم عليه بيها. ده مهم يحس ان هو جدا، سعيد. ده مهم انا جدا. عندي بابا وماما دول ما عندهمش، ان انا ده ما عندوش بيت. بالزبط. انا مش لازم لما اعوز لعبه اجيبها كل شويه. في حد اصلا ما عندوش بيت يقعد فيه. ده مهم جدا. بيقال لي دكتور وحضرتك صحح لي انه الانسان غير مسؤول عن سعاده الانسان اللي قدامه. يعني انه اذا انت مش سعيد فدي مسؤوليتك، ما تحملهاش على اللي قدامك. اذا الزوجه مش سعيده او اذا الزوج مش سعيد فدي مش مشكله طرف من الاطراف، ولكن هي مشكله صاحب المشكله. اسعد نفسك بنفسك. صحيح. هل ده حقيقي؟ ده حقيقي 100%. حقيقي. كل واحد مسؤول عن حياته، المستوى النجاح اللي بيحصل فيها، مستوى السعاده اللي بيحصل يعني فيها. ما نحملش تعاستنا او ما نحملش مشاكلنا لحد تاني. صحيح، ولا على الظروف ولا على حد الظروف. ولا على حاجه. تقدر تعيش سعيد زي ما انت عايش، بس لو غيرت طريقه تفكيرك في الحياه، لو غيرت اسلوب تعاملك مع نفسك، ودي نقطة مهمة جدا. اني اغير انا بتعامل مع محمد ازاي، انا بقدر نفسي ولا لا، انا بحب نفسي ولا لا، انا بساعد نفسي ولا لا. الحاجة الثانية اني اغير اسلوب تعاملي مع الحياة بشكل عام. هل انا شايف ان الحياة فيها فرص وان انا اقدر انجح وان انا اقدر احقق ذاتي ولا لا؟ خلي بالك نص السعادة في ان الواحد يتعلم يتكلم مع نفسه بشكل صح، والنص الثاني انه يتعلم يتعامل مع الناس بشكل صح. السعادة والنجاح كمان. اذا فسعادتنا مش بس من دعم شريك الحياة او مش بس من دعم الناس اللي حوالينا، انما كمان من دعم نفسك لنفسك. طبعا انا كمان لازم ادعم نفسي. طبعا. ادعم نفسي ازاي؟ تدعم نفسك بانك تحل مشاكلك بنفسك، تدعم نفسك بانك تشوف انت محتاج تتعلم ايه تروح بسرعه تتعلمه، تدعم نفسك واهم حاجه انك تبطل تشتكي وتتحجج بالناس، تدعم نفسك انك تبطل تنتظر من الاخرين الدعم. خلي بالك في ناس عايشه منتظره الدعم وبتلوم الناس حتى لو داخليا انه هي ما عملتليش انا كنت منتظره بيه، اصل فلان ده ما لعبش الدور اللي في حياتي اللي انا انتظرته بيه. ده ما بيأديش لحاجه. انت المسؤول، انت اللي في النهايه هتعيش ناجح او لا، انت هتعيش سعيد او لا. لازم كل واحد فينا يعرف ان حياته مسؤوليته. لازم يعرف هو عايز ايه في الدنيا، يمسك ورقه وقلم. لو واحد عنده شركه او عنده مشروع هيديرها بالورقه والقلم. ليه بندير حياتنا كده؟ ليه بنديرها من غير تفكير، من غير تحليل، من غير ما اختار بشكل انا متاكد ان هو صح؟ ادعم نفسي ازاي؟ ادي نفسي جزء من وقتي. بعض الناس على فكره لما تكلميهم عن حاجه في حياتهم، مثلا تقول له انت بتخرج مع اصحابك او بتعمل، يفتكر ان دي انانيه. وتلاقي ناس يقول لك كده جمله ايه، انا عايز اعيش شمعه تحترق من اجل ان تضيء للاخرين. في حين انه ما ينفعش. فده انا حتى دايما وهو ما فيش شمعه تحترق على فكره، ما فيش، لا في شمعه ولا بتحترق. لا في ناس في ابهات يعني طبعا بس الى حد ما برضه اكتر من طاقتهم عشان يساعدوا ويدعموا اولادهم. طاقتهم بتخلص بعد شويه، ما بيبقاش قادر يساعد لا نفسه ولا قادر يساعد ابنه، وبعد شويه بيحمل ابنه نتيجه ان هو ما طلعتش زي ما انا عايز. لان انا بذلت جهد كبير جدا عشان اتعب فيك واعلمك، علشان اديك الفلوس اللي انت محتاجها، انت لازم تطلع زي ما انا عايز بالظبط. واي اختلاف عن اللي انا عاوزه ده امر مش مقبول. غصب عنهم الاثنين بيحصل معاهم كده. ليه بيحصل ده؟ لان كل واحد فيهم بذل جهد اكتر من اللازم. خلي بالك انه ساعات نتكلم مع الناس فيقول لك انا عايز اعيش شمعه تحترق من اجل ان تضيء. انا دايما اهزر واعمل محاضره اسمها عيش لمبه. عيش لمبه. ممكن تدعم كل الناس وتنور للناس غير ما تحرق. ايوه تقدر تعمل ده. بس لازم تبقى موفره بس عشان انك تدي عشان نفسك الكهرباء. انما الكهرباء بتقطع ما تلاقيش، هتوفر اوتوماتيك يعني. اتحلت شويه متهيألي، ابتدى النور يقل شويه بشكل نسبي في قصه القطع الكهرباء دي ولا ايه؟ في مناطق ومناطق. في مناطق على فكره ما بيقطعش فيها الكهرباء خالص. دي فين بقى؟ مش عايزين نقول عشان الناس نحسدهمش بجد. وفي ناس لا حظها وحش جدا يعني في الحكايه دي. لكن عايز اقول لك في النهايه انه الحل ان الواحد يبص لنفسه شويه، ما يبقاش فاكر انه مهمل نفسه، ما بيشتريش لنفسه اللي هو عاوزه، ما بيديش لنفسه الوقت الكافي، ده مهم قوي. بيتقال عن ده يا دكتور اسمه المي تايم او الوقت اللي هو انت بتديه لنفسك، يعني الوقت اللي بتديه. خلي بالك دي مرتبطه بفكره الانانيه. انه انا هجيب لنفسي الحاجه اللي انا محتاجها ولا لا. وتلاقي الواحد بيستخسر في نفسه، يقول ان اولادي اولى او مراتي اولى او جوزي اولى. الى حد ما الكلام او يعملها بحاجه مش مفيده اصلا. او الى حد ما الكلام ده يدخل في الايثار وان انا انكار الذات. بس لغايه مرحله معينه لو انت كملت كده انت هتحس ان انت مجهد نفسيا وما انتاش حاسس ان حد مقدرك، وتبدا بعد شويه تلوم الناس ان هم مش مقدرين دورك في الحياه ومش مقدرين الجهد اللي انت بتبذله. كل ده حصل ليه؟ لانك انت ما دعمتش نفسك اصلا بشكل صح. مهم الدعم علشان نعدي مشاكلنا او علشان نعدي كل ازماتنا
بنسبه كام، او ازاي مهم في جزئيه انه النهارده انا عارفه مثلا ان دكتور محمد عنده مشكله، طب انا ازاي ادعم في وقت المشكله؟ يعني اعرف ازاي طريق الصح في الدعم. كويس، هو لازم اكون عارف الشخص اللي هدعمه ده ايه احسن طريقه ادعمه بيها. في ناس بتحس ان لما حد بيجي وبيسالها وبيطمن عليها بشكل مباشر بتحس ان ايه ده، هو انا باين عليا ان انا مهزوز، هو انا باين عليا ان انا عندي مشكله. معلش اسفه يا دكتور، هي طريقه الدعم ليها علاقه بالشخص ولا بالمشكله؟ بالشخص اولا. اولا بالشخص. في واحد لا يقبل ان حد يدعمه ولا يقبل ان حد طبعا انا اقوى من كده واحسن من كده، ويبقى بينهار ومش عايز حد يتدخل وبيخسر فلوس ومش عايز ياخد راي حد. ايوه، لان هو شايف نفسه اهم وما ينفعش حد ينصحني. حقيقي. الشخص ده لازم نديله دعم بشكل غير مباشر، نحكي له قصه مشابهه ليه من غير ما المفروض ان احنا ما نعرفش، نحكي له قصه ونقول له ان الناس خرجت منها بالشكل الفلاني، نتكلم معاه عن حلول ابتكاريه لحل المشاكل اللي احنا بنعيشها من غير ما اقول له انت محتاج انك تعمل بشكل غير مباشر. وفي واحد هو بيقبل وبيجي يسالك اعمل ايه في الموضوع ده نقول له تعالى انت محتاج تعمل 1 2 3 4. نمره 1 في الدعم لازم اشوف اللي قدامي ده هيقبل فكره الدعم، هيقبل فكره النصح، هيقبل فكره ان انا العب دور في حياته، ولا هو مش عايز، شايف ان هو مش محتاج حاجه من حد. الحاجه الثانيه طبيعه المشكله. في مشاكل تخلص بكلمه، في مشاكل تخلص الدعم بتاعي يخلص بمكالمه تليفون، في مشاكل تخلص بانه اديله فلوس والموضوع ينتهي. لكن زي ما بقول لك اهم نوع في الدعم هو دعم التعليم، اني اقعد معاه اتاكد طالما انسان حصلت له مشكله يبقى عنده نقص في مهاره خلت المشكله تحصل له. لو حلت له المشكله من غير ما تعالج له نقص المهاره انت هتسيبه طول الوقت عرضه لمشاكل بتحصل له في حياته. حتى احنا في اللايف كوتشنج لما يجي حد يعمل معايا استشاره شخصيه لازم اعمل له اخر جلسه خالص اسمها كنترول بانل سيشن. ايه الكنترول بانل دي؟ زي اللي بتاعت الكمبيوتر كده، ادي له المفاتيح اللي هو بيها يقدر يقود حياته بشكل احسن، يقدر بيها هو ياخد قرارات بشكل احسن، ما يفضلش طول الوقت محتاجني، ما يفضلش طول الوقت معايا على اتصال. انا مش عايزه يفضل معايا على اتصال، عايزه يفضل على اتصال باهدافه، عايزه يفضل على اتصال بمستقبله، وهو يقدر يحكم على نفسه. لو عنده مشكله في النص يقدر يرجع لي، بس ما يعيش طول حياته معتمد على بابا او على ماما او على كوتش او على حد كبير في العيله. حقيقي ده مهم جدا، وهي فكره الاعتماد. ناس كتير قوي معتمده على ناس يعني بشكل كبير جدا. طب ازاي ممكن نتخلص من اعتمادنا على حد؟ يعني نستغل بقى وجودك كده، يعني علمنا شويه وعلم كل الساده المشاهدين. طيب ازاي اتخلص من اعتمادي على شخص؟ طيب خلي بالك الاعتماد على اشخاص نوعين، اعتماد استسهال واعتماد ادمان. الاستسهال انه انا بسالك فباخد منك الاجابه في ثانيه فخلاص، فافضل طول العمر بسالك واخد الاجابه وانفذها. النوع الثاني هو ادمان. الادمان ده بيحصل نتيجه ان في مشاعر معينه، في حاجه معينه في حياتي انا افتقدتها. فواحد مثلا افتقد باباه فمش لاقي حد، فيعمل حاجه احنا بنسميها الاستبدال النفسي، يشيل باباه ويحط محمد حسين مكانه، يبقى ده بالنسبه له باباه، ويفضل طول الوقت يتعامل معاه كانه باباه. دي حاله ادمانيه. لازم الاول نفرق الشخص اللي قدامي ده هو بيسال وبيعتمد اكتر من اللازم على الناس كسلا، ولا هو فعلا مدمن لشخص معين او لحاله معينه بيعيشها. بعد ما نعرف ده نبدا نشتغل معاه. طيب لو هو شخص كسلان لازم تيجي في فتره معينه تبطل تجاوبه. ولازم مع الاطفال الصغيرين نبطل نديهم الاجابه. احنا عندنا مشكله كبيره قوي لما يجي طفل يسالني سؤال يقول لي هو الحاجه الفلانيه دي كده ليه؟ عندي 3 اشكال من الاجابات، يا اما اقول له هي كده فخلاص، فتتلخص عند الطفل ده الحياه في ان هي كده بدون اي اسباب، يطلع الطفل شايف الحياه من غير منطق. اللي نجح ليه كده، واللي فشل في حياته فشل ليه هي كده، ده الحياه عنده كلها جيفن هي كده. المستوى الاحسن شويه اني ابدا لما يسالني سؤال اديله الاجابه، فاربط عنده السبب بالنتيجه، فيطلع الطفل ده عنده لوجيك ثينكينج او عنده تفكير منطقي، يقدر يربط اي سبب بيحصل بنتيجته، واي نتيجه يشوفها يقدر يفكر في السبب. جميل. الحل الافضل على الاطلاق اني ما اديلوش اجابه، ما اعودش الطفل على الاجابات السهله، اقول له ما اعرفش ايه رايك انت، تعال نفكر مع بعض، واسيبه يحتار شويه. ودلوقتي الاطفال ما شاء الله بقوا شاطرين جدا في الانترنت، يقدر ويخش على جوجل ويدور ويطلع نتائج، بنتفاجئ يعني، ويناقشني فيها في اوقات معينه في اليوم او اوقات معينه في الاسبوع حسب وقتنا. ما اديلوش الاجابه السهله عشان اعوده الاول وهو صغير انه يدور على حلول للاجابات بتاعته. بعد شويه هتنمو عنده مهاره البحث، مهاره ان هو متحمل المسؤوليه، يبتدي يعتمد على نفسه، على حلول مشاكله. لو ده في سن اكبر من كده شويه اعمل معاه نفس الطريقه، لكن اجي في وقت معين مش كل ما يسالني سؤال اجاوبه، يسالني احيانا اجاوبه واحيانا اسيبه يحتار شويه. خلي بالك الحيره هي بدايه تغيير القناعات وتغيير السلوكيات. مهم جدا. هنقف عند النقطه دي، وافتكر ان احنا لازم نقابل حضرتك تاني علشان نسال كتير ونتعلم
اكتر. دكتور محمد حسين زميل الاكاديميه البريطانيه للتنميه البشريه، بشكر حضرتك على وجودك معانا النهارده. مشاهدينا مهم قوي ان احنا نركز في الكلام اللي بيتقال ده، بجد مفيد جدا ان احنا نتعلم ازاي نتعامل مع البشر بكل انواعهم وبكل اشكالهم، واحنا جزء منهم على فكره. البشر ده ازاي نتعامل مع نفسنا قبل ما نتعامل مع الناس. بعد الفاصل نستكمل فقراتنا، خليكم معانا.